مرحبا، شو الاخبار؟ كيفكم؟ نروح نطش انا وليان. وين؟ وين بدك تروح يا ليان؟ مية. على المي، مش مية، بحر. قولي بحر. يلا قولي bye. وهاي الخيام النزوح، هيك احنا منطقة المواصي وبدنا نروح على البحر. يا سلام، احلى ما فيك يا غزة بحرك. هذول الصيادين رايحين يصيدوا سمك. طبعا الصيادين بخاطروا لانه ممنوع الصيد، ممكن يجي القارب تبع اليهود بأي لحظة ويطخ عليهم، فكله بمخاطرة، يعني حتى دخولهم في البحر انهم بخاطروا في حالهم. الله يكون بعونهم. غير هيك بيستخدموا قوارب بدائية، يعني انتم شايفين بجدف بايده، يعني فيش وقود، فيش مواتير للقوارب الكبيرة انهم يشتغلوا عليها، بس انه يعني بحاولوا انهم يصيدوا ويكسبوا قوت يومهم من ناحية انه يصيدوا اي اشي. يعني والله هاي بدخلوا مسافات، هاي هداك شايف داخل بعيد والله مسافة كتير يعني حتى ب zoom، انا صرت ا zoom رقم الصورة بتضعف، بس هاي داخل كتير والله بدخلوا بعيد. هاي ليان وهي هبت. وين رايحة؟ وين وين؟ بدك تشتري نعناع؟ طب خذي شيكل، خذي شيكل. أعطيها شيكل. اروح اشتري نعناع. ايش هذا اللي اشتريتيه ليان؟ ايه؟ ايش هذا؟ ايوه مش عارف ايش بتسموه، بس احنا بنسميه شعر بنات. طبعا هذا يا جماعة زي بسموه شعر بنات، غزل بنات. المهم عبارة عن سكر مطحون مع لون. هاي انا مش حاطين عليه لون كتير، شكله الصبغة غليان، بس المهم هاي المكونات تبعته.